Hello again, welcome to my channel. في هذا الفيديو راح نديرو the conditional type 1 هو للسنة الرابعة متوسط. نبداو لا leçon. So we use the conditional type 1 to refer to a possible condition and its probable result. وش معناتها؟ وقتاش نستعملو the conditional type 1 نستعملوه باش نهضرو على حالة قادرة تصرى، معناها حالة قادرة تصرى والريزولت تاعها معناها النتائج تاع هذه الحالة or an action in the future which would only happen if a certain condition is fulfilled by that time. وتاني وش معناتها؟ معناها حاجة قادرة تصرى في الفيوتشر غير إذا صرات حاجة واحدة أخرى في هذاك الوقت. وعلى بالي دوكا تجيكم شوية تالفة، بصح دوكا نبداو نشرحو ونمدو لي زيكزومبل تفهموا خير. كيما واش يقولك if this happens that will happen، معناها إذا صارت هذه الحاجة تصرى هذيك الحاجة. اوكي نوري لكم example. if I work hard I will succeed. نزوم لكم تشوفوا خير. إذا عملت جاهدا سوف أنجح. شتو هاو المعنى تاع an action in the future which would only happen if a certain condition is fulfilled. معناها إذا ما صرتش هذه الحاجة ما تصراش. معناها إذا ما عملتش جاهدا ما رانيش راح ننجح. مثال واحد آخر you will get sick if you don't wear warmer clothes. وش معناتها؟ معناها راح تمرض لو كان ما تلبس حوايج دافين كتر. اوكي ثم هذه هي الكونديشنال، معناها إذا صارت هذه الحاجة الأخرى راح تصرى، ولا في النيجاتيف إذا ما صارت هذه الحاجة الأخرى راح تصرى. اوكي نشوفوا القاعدة دوكا كيفاش نستعملوا the conditional type 1. the conditional type 1 فيه two clause، فيه if clause اللي هو هذايا، وفيه the second clause is the main clause اللي هي the result. معناها if إذا تاع هذا الكلوز والريزولتا اللي هي النتيجة تاع هذا الكلوز هي هذه. اوكي سو كيفاش نديروها؟ نديرو if plus subject plus verb in the present simple. هذا الكلوز الأول كيفاش نديرو if معناها إذا plus subject زائد الفاعل plus verb in the present simple which can be in affirmative, negative or interrogative. وش معناتها؟ نستعملو الverb في البريزون. present simple راني دايره فيديو ديجا على the present simple، تقدروا تدخلوا لاشين وتصيبوه، اللي قادر يكون في الافيرماتيف ولا في النيجاتيف ولا في الانتيروغاتيف بلاس كوما، ما تنساوش الكوما دائما تكون. ومن بعد تيك the main clause. وش فيه the main clause اللي هو هدايا فيه verb in the future simple which can be in negative, affirmative or interrogative. بون بينا بلي subject plus verb in future كيما هنايا I will succeed subject plus verb in the future. تسمى the clause تاع if يكون في present simple و the clause تاع result يكون في future which is logical اللي هي حاجة logic، باسكو كان ما تصراش هذه الحاجة في present ما راح تصرى الحاجة الأخرى في future. عندنا example. بون كاينة PS اللي هي ملاحظة the main clause can be in the beginning in this as we do not use a comma. وش معناتها؟ معناها قادرة نبداو the main clause في بلاصة if، ما نمشي دايما راح تصيبوا if نبداو بهم بعد تيك the main clause. دي فوا نقدروا نبداو بهذايا ومن بعد نديروا هذا. إذا بديتوا بإف ديروا كوما فاصلة ديروها قبل the main clause. إذا ما بديتوش بإف معناها بديتوا ب the main clause ما ديروش كوما. For example I will succeed if I work hard. قادر نقول if I work hard I will succeed، ولا قادر نقول I will succeed if I work hard نفس الشيء. دوكا نوري لكم examples. درته لكم في الافيرماتيف ودرته لكم في النيجاتيف، معناها كيفاش قادر يكون في الافيرماتيف معناها في الجملة التصريحية، وكيفاش قادر يكون في النيجاتيف وكيفاش قادر يكون تاني في السؤال. درت لكم مثال الأول if we don't hurry up we will miss the train. وكان ما نزربوش راح نعطيو train. هذا وشنو راهي affirmative.
وشوفوا بديت بالاف كلوز، درنا فاصله ومن بعد the main clause. هنا حبيت نبدا بالمين كلوز ومن بعد اف. شوفوا واش درت. We will miss the train if we don't hurry up. نفس الشيء راح نعطيو تخاو كان ما نزربوش. هنا شتو ما درتش فاصله، علاش؟ بديت بالمين كلوز. second example درته لكم هنا في النيجاتيف. if we hurry up we won't miss the train. لو كان نزربو ما راحش نعطيو التخام. هنا بديت بالمين كلوز، هنا بديت if هنا main clause. we won't miss the train if we hurry up. ما نشرح نعطيو تخام لو كان نزربو. وهنا درته لكم في interrogative معناها في السؤال. وعندنا الثالثة اللي هي if we hurry up we will miss. if we hurry up will we miss the train sorry. معناها وكان نزربو راح نعطيو تخام. هذو تقدروا تشوفوا القاعدة كيفاش نديروا future في النيجاتيف وفي الانتيروغاتيف في لا فيديو تاع the future. دخلوا لاشين تاعي وراح تصيبوها. so if we hurry up لو كان نزربو راح نعطيو تخام. هذا سؤال. واش درنا the future في السؤال. ودرنا طريقة أخرى اللي نبداو بالمين كلوز. will we miss the train if we hurry up. راح نعطيو تخام لو كان نزربو. ثم هذه هي الطريقة كيفاش نديرو the conditional type 1. إن شاء الله تكونوا فهمتوها، إن شاء الله تكون جاتكم سهلة. هي سهلة بزاف، برك حطوا راسكم وسيو فهموا القاعدة وراح تحققوها في لي باراغراف. تما ماذا بكم تفهموا وتكسروا راسكم شي معاها. هذا اكتيفيتي درته لكم، سيو حلوها وحدكم ومن بعد عاودوا ولوا وشوفوا الحل. حبسوا لا فيديو وحلوها وحدكم ونتلاقاو من بعد. وهذه هي الإجابة تاع التمرين. تبعوا معايا ندوم الأول. if you eat. هنا عندنا eat، مادام عندنا if تسمى اوتوماتيكمون راح نديروا الفعل اللي موراه راح يكون في the present simple والفعل الآخر راح يكون في future. so if you eat an ice cream لو كان تاكل ice cream I will have a hot chocolate. verb to have زدنا الأول ولا في future. أنا راح ندي شوكولا سخونة. if she needs عندنا if قبالة present simple. present simple قلت لكم درت لا فيديو تاع present simple، اذا ما كنتش قابضين القاعده تاعو شوفوها ان شاء الله تفيدكم. باسكو كان ما تفهموش present simple ما كنتش حتقدروا ديروا the conditional type، وكان ما تفهموش the future ما كنتش حتقدروا ديروا the conditional type 1. تما لازم تقبضوا future و the present. third one sorry. براني في دوزيام. if she needs if قبالة present simple a computer her brother will give her his computer. معناها وكان تحتاج ميكرو خوها راح يمدلها ميكرو تاعو. هنا وماكيتو عندنا if present simple second clause راح يكون في future simple. third one is if we عندنا verb to have وعندنا not. هنا لو في النيجاتيف قبالة لي verb في النيجاتيف في البريزنت simple واش نزيدو لهم don't مع I you we with they و doesn't مع he she it. so عندنا if we don't have time this afternoon we will meet. second one يكون في future. لو كان ما عندناش وقت هذه الظاهرة نتلاقاو غدوة. هنا he talk. هنا ما حكيتو ما بديناش بالif بدينا بالهي. he will talk to her if you don't want to do it. معناها راح يهدر معاها إذا شتو صبنا if قبل الفعل اللي مور if راح يكون في present simple. صبناه في النيجاتيف نزيدو له don't ونشوفو subject وشنو subject you تما قبل نديرو don't. عندنا last one you win not معناها تربح لا في النيجاتيف اللي هي you will not win ولا you won't win. the game ما تربحش اللعبة if you عندنا no وعندنا not. عندنا if تسمى present simple باش نزيدو له don't. if you don't know the rules معناها ما تربحش اللعبة وكان ما تعرفش القواعد تاعها. انا لحقنا لا فان تاع لا فيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها وان شاء الله تكونوا فهمتوا the conditional type. I wish you the best of luck. Bye.